بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم أيها الإخوة والأخوات ورحمة الله وبركاته. نتحدث في هذه الليلة تحت عنوان: ليس لأحد سلطان من الله على غيره. مشاهد من تاريخ هذه الأمة ومن جروحها العميقة. الأمة التي بعث نبيها صلى الله عليه وآله رحمة للعالمين. المشهد الأول: والي المدينة في زمن المنصور العباسي يستدعي فقيها من الفقهاء فيقول له: أنت الذي تفتي في الإكراه وإبطال البيعة، إذ كانوا يأخذون البيعة من الناس إكراها ويحلفونهم بالطلاق. فقال مالك بن أنس وهو الفقيه المستدعى: أقول طلاق المكره ليس بشيء. فأصر على كلمته عند الوالي، فضرب وطيف به في الأسواق. مالك إمام المالكية كان هذا جزاؤه، لأنه لم يمضي حكم الخليفة في إكراه بيعة المكره. مشهد آخر في زمن المأمون، يستدعي فقيها آخر ليقول: قل القرآن مخلوق، قل القرآن مخلوق وإلا ضربت عنقك، ألا فهو مخلوق، هو مخلوق. من قال القرآن مخلوق فهو عندنا كافر. مشهد ثالث: العباس ابن عبد المطلب لأبي سفيان، هكذا يروون، حينما قال: أما هذه، يعني أشهد أن محمد رسول الله، ففي النفس منها شيء، حين فتح مكة. فيقال أن العباس قال له: ويحك تشهد قبل أن تضرب عنقك. ليس صحيحا هذه، لكن هكذا، هذه ثقافتنا وهذه مشاهد نعتقدها. لعله قال يكون العباس مخطئا. مشهد رابع: مسلم ابن عقبة يقول لأهل المدينة حينما في زمن يزيد بن معاوية بعد أن فتحها على قولتهم أو غزاها وهزمهم، حينما تمردوا على حكم يزيد ورفضوا بيعته، فأخذ منهم بعد الهزيمة بيعة على ماذا؟ قال: تبايعوني. الآن هم قبلوا البيعة، يعني مهزومين، فقال: تبايعوني على أنكم خول، يعني عبيد، يحكم في دمائكم وأموالكم وأهليكم بما يشاء الخليفة. هاي بيعة أهل المدينة بعد الهزيمة ليزيد، هكذا طولبوا. هذه مشاهد لأمة خوطب نبيها بأنه لم يبعث مسيطرا ولا مهيمنا ولا وكيلا ولا حفيظا ولا جبارا، هذا وهو سيد الخلق وعلى خلق عظيم، لم يخول بشيء من هذا. فليس لأحد سلطان من الله على غيره، ولو كان لكان للرسل والأنبياء.
فمكره الناس على الإيمان مكذب بآيات الله، فليدع عنه دعوى المحبة والشفقة الكاذبة. يقول أخاف عليهم من النار فأنا أكرههم، فما هو أشفق على الناس من ربهم ورسله؟ واستباقا لمثل هذه المزاعم التي ستكون، نبه الله رسوله لقطع خواطره فيما لو دعته شفقته لإكراه أحد، وهو صادق في مشاعره، ولكن مع صدق مشاعره نبهه الله: صدق مشاعر الشفقة لا تجعل لك حقا في إكراه أحد على الاستقامة، فإن فعل فكأنه كذب بآيات الله، حاشا. يقول: ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟ خاتما بها تنبيهه العظيم: فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين. وما شك رسول الله وما كذب وما اتهمه ربه، ولكن أشفق عليه من ذهاب نفسه حسرا. يقول: فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. فمن بعد رسول الله سيزعم أنه إنما يكره الناس على الإيمان شفقة؟ وحتى الشيطان لا سلطة له على الناس، بل هو ينكر سلطته على الإنسان: وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي. كانت رغبة الشيطان أن يسلط علينا حين طلب المهلة لإضلالنا، فأعطاه الله ما أعطاه من التسلط علينا. وما هو نوع التسلط؟ واستفزز من استطعت منهم بصوتك، وأجلب عليهم بخيلك وعجلك، وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم، وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. فلا يملك الشيطان في هذا الهجوم شيئا قاهرا، إنه يملك استغفال الغافلين والمغفلين فحسب. إنه لا يقيم عائقا ماديا أمام محراب الصلاة. تروح بتصلي ما تشوف إلا في حاجز، لا تستطيع الصلاة، ليس له هذا السلطان. ولا يدفع الآثم ليكرع الإثم. غصبا عليك تشرب خمر، ما حد يقدر يغصب عليك. إنه يملك الاحتيال والمخادعة، ولا يقدر على أكثر من ذلك القليل. وتعقيبا على هذا، العقل العربي بالخصوص انزلق فيه مزالق لا عقلانية حينما انحرف بقول الله فيه في إبليس: إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه. فترك العقل العربي الشيطان وانشغل بالجن، فالتاث عقلهم وراجت تجارتهم فيهم، من إخراج المتلبس بالجن وجلب الجن وتسخير الجن ودفع شرهم واسترضائهم، بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون. بل في ناس متطورين أكثر بعد مع الجن، يتزوجون من الجنيات وينجبون أيضا،
وعلى ادعائهم فهناك جنس ثالث نسمع عنه ولا نراه، الجنس المتولد من البشر والجنيات. يقول لك هو عرس على جنية وأنجب منها، واحد يقول حضر جني وآمن على يديه، وهكذا أباطيل. وطبعا الأبناء المزعومين هذول يبقون دائما مع أمهاتهم الجنيات، ما تشوف ولد جنية معانا. يعني إذا تزوج أنسي من جنية فالجنية هي أحق بالولد. وأصلهم في هذا استماع نفر من الجن للنبي يتلو القرآن، فأثبتوا تواصل العالمين الجن والإنس، رغم أن النبي صلى الله عليه وآله لم يرى الجن، الوحي أعلمه باستماعهم وخبرهم، وهي حادثة واحدة، حتى ساءت سمعة الإسلام لكثرة انتشار هذه الخرافة بين المتدينين. العقل الديني يقاتل طواحين الشيطان في جبهة من وهم الشيطان نفسه، هذا وهم من الشيطان. من هو الشيطان وما ماهيته؟ يحكى أن ملكا طلب من مصور أن يرسم له صورا للشياطين وصورا للربانيين ليفزع الناس من الشياطين ويؤنسهم بالروحانيين. فرسم المصور السلطان والوزير والوالي والقاضي والإمام والتاجر، فقال له الملك: هذا نحن، فأين الشياطين وأين الربانيون؟ إن موضوع الشياطين من الجن والإنس موضوع بالغ الأهمية، فلم يرسل الله سبحانه الأنبياء والرسل للناس إلا لتحريرهم من عبودية الأبالسة. فمن هو الشيطان ومن هم شياطين الإنس؟ اختلفوا في معنى الشيطان، هل هو من الشطن أو من الشطط؟ الشطن أصله البعد، شطنت الدار أي بعدت، والشطن الحبل الطويل لابتعاد طرفيه، هذا طرف بعيد عن ذاك الطرف فهو البعد. فالشيطان سمي كذلك لأنه يبعد عن الخير والهدى، هي على هذا المعنى. وأما على معنى الشطط فالشطط مجاوزة القدر من كل شيء، يقول شط يعني راح تجاوز الحد، وليس بعيدا عن سابقه لاشتراكهما في الجذر الثنائي شط. والشيطان يتجاوز في المعصية ويحث عليها، فمن الممكن أن نقول شط يعني تجاوز الحد. أما كلمة إبليس في القرآن تتحدث عن مشهدين، ذكرت في مشهدين. المشهد الأول مع الرب وإغواء آدم، قال: يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين، هذه المرة الأولى. والمرة الثانية وهي الأخيرة يوم القيامة: فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون.
وما بين المشهد الأول والمشهد الثاني سمي شيطانا وليس إبليسا. والشيطنة كلها أفعال، وربما سمي إبليس من أبلس، فالشيطان اسم فعل إبليس على غيره. شيطان اسم فعل إبليس على غيره، يعني من البعد، إبعاد بني آدم عن صلاحهم ونجاتهم. وإبليس هذيك شيطان. طيب إبليس اسم فعله على نفسه اليائس. ربما ممكن أن تكون الشيطان فعله علينا على غيره، وإبليس فعله على نفسه. أسماء إبليس والشيطان أسماء أفعال وليست أسماء للشيطان. إبليس من الإبلاس وهو اليأس من الرحمة، والشيطان من شطن وهو البعد عن الخير، وشط وهو الشطط والمبالغة في الأمور. نصف معرفة الشيطان هو معرفة اسمه. طيب، والنصف الثاني هو تطبيقات أسمائه فينا. ما هي الأفعال الشيطانية؟ فكل آمر بالسوء والفحشاء، فتان يغري العداوة والبغضاء، يكيد ويخدع، يخوف ويزين، يوسوس ويهون، يعد ويخلف، يمني ويكذب، ينزغ بين الناس بالشر، يناجي بالباطل، يثير الجدال، يحث على التبذير والإسراف والبخل، يصد عن الخير، كفور، يخذل، ينسي، يذل، يؤز ويهمز إلى آخره. قائمة طويلة من أفعال الشيطان، جامعها فعل الشر واجتناب الخير، الكراهية دون المحبة، الحرب دون السلم، الانتقام بلا تسامح، الخراب دون العمار، الزيف، فيحب أن تكون الأعمال خالية من الفضيلة. كل من يفعل هذا فهو شيطان، جني إنسي لا يفرق. وكما قال أحد الكتاب: إن البشر الذين يتشيطنون يكونون أكثر تأثيراً علينا من شياطين الجن، لأننا نراهم ونتحدث معهم وقد تربطنا صلات قربى بهم. لذلك يجب علينا أن نكون حذرين دائماً، فالأفكار الشيطانية قد تأتي من أقرب الناس إلينا. هذه كلمة لأحد الكتاب فيها فائدة صحت بكلها. الشيطان طبعا له مكر كبير، ولكن هذه زاوية ينبغي أن نلتفت إليها إن كنا غافلين. ما هي ماهية الشيطان؟ الشيطان ما هي ماهيته؟ ماهية الشيطان تعتمد على صفاته القابلة للكشف، ولها مثول حقيقي بين الإنسان وإنسانيته. حتى تعرف ماهية الشيطان، شوف ما هي الصفات اللي أنت تقدر تكشفها وتنعكس عليك وتكون لها مثول حقيقي بينك وبين إنسانيتك. أما الشيطان إبليس
فماهيته من الصعب أن تدركها. فمثلا لو رسمت مثلثا على الرمل، أخذت رمل ورسمت مثلث، فإن ما رسمته هو ليس المثلث، هو ظل غير دقيق للماهية الحقيقية للمثلث ضمن الأوصاف التي يتصف بها. لكن الشكل الحقيقي للمثلث لا يرى، لا نراه ولن نراه، بل نشعر بوجوده في كل شيء يحيط بنا، فنجسد تلك الصفات للحصول على معطيات معينة. الأشكال في المستوى الهندسي ذي البعدين، ورقة عندك طول وعرض فقط، الأشكال في هذه المستوى الهندسي ذي البعدين تنشأ من حركة النقطة في المستوى، تتحرك النقطة في المستوى فترسم أشكال، وما ترسمه من خطوط مفهومات تخيلية لا يمكن رسمها في الواقع. هي فقط إحنا نحاول أن نجسد المخيلات في الواقع حتى نستطيع السيطرة عليها وندرسها. لماذا؟ النقطة في أصلها شكل بلا طول وبلا عرض، والخطوط أشكال لها طول ووجهة لكن ليس لها سمك، ليس عرض، ما فيها عرض. طيب مهما رسمت شيئا ما دام هو يرى فلا بد أن يكون له سمك حتى تشوفه. ولهذا فكل الأشكال الهندسية في المستوى هي تخيلية، مربع، مثلث، مستطيل، حقيقة هي لا يمكن تجسيدها في رسمة، ولكن هذا هو حتى نسيطر عليه ونعرفها. فالشيطان بالنسبة لنا كالشكل الهندسي في الذهن، مثل المثلث في الذهن، نشعر به ونتخيله ونعلم بوجوده دون أن نراه، كما المثلث نتخيله في الذهن، ولكننا لكي نتعامل معه فلا بد أن نراه متجسدا في المستوى عبر حركة النقطة وهي ترسم قطاعه الثلاث المتلاقية النهايات. فكذلك الشيطان لا يمكننا أن نراه إلا من خلال إسقاطات صفاته في أفعالنا، فنحن المستوى الذي يرسم نفسه فيه. فكل صفاته الساقطة علينا سقوط المثلث في المستوى نجدها من خلال أي عمل أو قول أو سلوك مشين. كل شيء مشين شيطان، أو كل ما يدخل في دائرة التمرد والعصيان والمخالفة، هي صفاته، أو النشوز عن ماهية المنظومة الاعتقادية ومعاكستها، فهذا هو تجسيد للشيطان فيما بين الإنسان وإنسانيته وما بين الإنسان وخالقه. وأما صفات الشيطان نفسه لا تتأسس على قائمة من الخواص السطحية المعروفة، لا نستطيع أن نضعها على السطح فنعرفها، أو الظاهرة لا بوضوح، بل على خواص ستكون واضحة للمؤمن حق الإيمان ويراها عيانا في أشخاص، تراها في أشخاص وفي أفعال وفي مواقع تراها هكذا تراها. ونراها عيانا في أشخاص لا يمكن أن يظنهم أحد أنهم إنما يجسدون ظل الشيطان. وهنا المصيبة،
يعني الشيطان ما يفضح نفسه ويخلي ظله فيما هو مفضوح من الأشخاص اللي معروفين دلين شياطين، لا، يتستر. فنرى الشيطان في أشخاص، في عقائدهم، أعمالهم، أفعالهم، أقوالهم، نشوزهم. فما أشبه ضحايا الشيطان منا حين نتعصب لأفعاله على أنها الخير ونرفض الهدى على أنه الشر إلا بتقديس الجاهل لجهله. نحن نقدس فعل الشياطين ونعتقد أنها هي الخير، مضحوك علينا، ونقاوم العلم الذي فيه صلاحنا وهدينا. ففقير القيم والمبادئ يستعبده فقره ويملي عليه قيما ومبادئ شيطانية ملتبسة بعناوين رحمانية يزين لك، وتستولي عليه نفسه بأمور وأفعال لا ترقى للآدمية. خل سقفك القيم لئلا يضحك عليك. كذلك من يستعبده هواه، أفكاره المغلوطة، عاداته السيئة التي اكتسبها من الحياة تهيمن عليه. ولكن مع الأسف لا يعرف حقيقة ذلك ولا يريد أن يصغي ليعرف، لأن المعرفة هذه ستكون مؤلمة جدا بالنسبة له. شيء مقدس وشيء معظم وشيء قامت عليه مصالح، لا يريد أن يناقش هذا، موروثة. أين هو من الشيطان؟ أين فعل الشيطان فيه؟ وكيف انطلت عليك طوال هذا العمر؟ لا يريد، لأنها تكشف له كساح عقله، وأن عقله وذكاءه متمرد عليه هو أيضا، وهو يدرك ذلك تماما، ويدرك أن هذه المعرفة ستجرده من كل ما يظن أنها إيمان واعتقاد. ليش؟ لأن ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان، إن الحكم إلا لله أمر أن لا تعبدوا إلا إياه، ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. قد يكون جهلنا بالشيطان كبيرا إذا ما اعتقدنا أن مثوله يجب أن يكون مصحوبا بهالة من الدخان، وأن له أظافر وأنياب وذنبا كما يصورونه في التصاوير. فالأمر على عكس ذلك، فقد ترافقه هالة من الاحترام والمصداقية والخير، مما يكون فخا صالحا لصيد العبيد الغافلين. سيأتيك الشيطان في هيئة زعماء قادة أو علماء شريعة أو وجهاء مجتمع أو خطباء منابر أو مفكرين، إعلاميين، صحفيين، شعراء، أدباء، محسنين، وزراء، وكل من يملك القدرة على التوجيه والقرار والتأثير، من الذين إذا رأيتهم تعجبك أجسامهم، وإن يقولوا تسمع لقولهم. إنه يحب الرؤوس، إنه يحب رؤوس العلماء والمفكرين، ويحب سلطة الرؤساء والملوك. هنا الصيد الثمين.
يلبس جهلهم ويركب غرورهم وخطلهم ويزينه للناس بالدين والأخلاق الزائفة، فيتقدس الخطل. فلئن ماتت آلهة الأحجار فإن آلهة الأفكار لا تموت. فلنفحص، فلعلنا شيطان ونحن لا ندري، أو لعلنا نحب ما يحب ونكره ما يكره، وقد ألبس علينا من حيث لا ندري. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا. زعم البعض أن الجن والشياطين هم من ذرية إبليس كما الإنس من ذرية آدم، والحق أن ليس لإبليس نسل وذرية بالتوالد. والآية تتضمن التحقير لإبليس وذريته في كثرتهم وقلتهم، مثلها مثل فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون. جنود إبليس أجمعون من هم؟ وهم كل قوى الشر من العصاة والفاسقين كأصحاب أبواب الزنا وصاحب الأخبار الكاذبة يلقيها في مسامع الناس، والنمام والمغتاب والمتكبر الغاوي آكل مال اليتيم الغاصب إلى آخر هذه القبائح، وهي شجرة إبليس. فذريته هم من اصطادهم بغروره وخدعه منا، فصاروا من جنده وأعوانه. فهل يترك المؤمن الطيبين والطيبات ويتبع الخبيثين والخبيثات؟ بئس للظالمين بدلا.